أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم
وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب
وأتوب إليه وأتوب إليه